وشلونكم أصدقائي؟ الصورة شوي مو واضحة، هاي الشمس، بس بالحقيقة هي ماذا توحي بما هو بالحقيقة موجود. درجة الحرارة حاليا تقريبا ناقص 19، والمكان اللي أمشي عليه يعني هسه هذه هي بحيرة متجمدة. هذول الناس اللي تشوفوهم قدامكم هذول كل واحد حافر له حفرة بالثلج ودا يصيد سمك. درجة الحرارة مثل ما قلت لكم ناقص 19، يمكن أبردهم بعد شوية، يعني أبرد من الفريزر اللي موجود ببيتكم. على العموم ننتظر، هذا هو وضعية النرويج بالشتاء، ننتظر يخلص الشتاء وحتى وياكم نسوي رحلات جديدة. يلا اشوفكم خير.